زوار تعالوا تريقوا قمر عرب وحليب جاموس وشرط قدامكم احلبها. صباح الخير. هلا صباح النور. قواكم الله وماجورين ان شاء الله. عظم الله اجرك زاير. هاي ليش جاي تحلب الجاموسة هنا؟ حتى الزائر يشوف ويجي يتريق قمر عرب وحليب جاموس حار. بس الحلال غالي، انتم شلون تسوون هيك؟ ماكو شيء يغلى على الزوار. والله والنعم منكم ما قصرتوا. احنا اهل العمارة من تخلص الزوار عندنا نروح ننصب مواكب بكربلة. ليش تنصبون بكربلة؟ نحس هنا ما قدمنا شيء للزوار. بس هذا التوزيع يكلف ويحتاج فلوس هواي. ما يكلف، انا واخوي عندنا حلال كلش هواي وكل سنة نوزع ويزود. على هذا الكرم ما اعتقد لكم منافس. يلا زاير اخذ قمر عرب وحليب حار من اخوي وتريق. اكيد اتريق، غير قمر العمارة ما يوصف طعمه. امس صار الليل وانا بالعمارة، ضيفونا عندهم، وعلى هاي الضيافة شفتها مستحيل اكو منها بالعالم. هسه انا قريب على الكوت، راح اوصل لهم واشوف الكامل عندهم. هلا بالزوار، هلا مضايف اهل الكوت كلها بخدمة الزوار، هلا بيهم هلا. السلام عليكم. وعليكم السلام، هلا بالزاير. قواك الله عمي وماجور ان شاء الله. قوى حيلك زاير، يلا اركب اركب. شنو وين اركب؟ اركب بالسيارة خلي اخذك. وين تاخذني؟ اخذك لبيتنا تتغدى وترتاح وراجعك. لا عمي والنعم منك، اريد اكمل طريقي. وكل عقلك اخليك تكمل طريقك؟ وليش ما تخليني؟ انت خاف ما سامع عن كرم اهل الكوت. عمي والنعم منكم، بس اريد اكمل مشي. والله تمشي وياي لو تصير قاعدة عشاير. عم والله جاي تخزنونا بهذا الكلام مالكم. يلا عوف الكلام واصعد بالسيارة. بس ها ما اكل يعني ما اشتهي. خلي نروح للبيت وهناك قول ما اشتهي. والله انتم اهل الكوت حتى اسلوبكم حلو وتفرحون الواحد.